السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معنا مرة أخرى في تتمة لي سيونس حول لي راسين كاري، يعني جذور مربعة المتعلقة بمستوى تخوازيام اني كوليج. إذا هنايا هاد لا سيونس هادي سوف نرى كومون ديفلوبي اي فاكتوريزي، يعني ديفلوبمون يعني هو النشر، يعني نحول يعني تعبير كتابي يعني جداء إلى تعبير كتابي يعني يحتوي على الجمع أو الطرح. إذا الإشارة هنا نشوفو واحد بتي رابيل. إذا هنا باغ إكزومبل هنا مثلا كتكون عندنا مثلا باغ إكزومبل هنا دو راسين كاري سانك فوا تخوا راسين كاري دو دونك إيكال. هنا عندنا هنا لا ملتيبليكاسيون، الوغ هنايا كنملتيبليي دو فوا تخوا اي راسين كاري سانك فوا راسين كاري سانك. إذا كنملتيبليي راسين كاري مع راسين كاري لو نومبر مع لو نومبر، دونك دو فوا تخوا إيكالا سيس. راسين كاري سانك فوا راسين كاري دو إيكالا راسين كاري ديس. الوغ نشوفو اون اوتر اكزومبل. باغ اكزومبل عندنا راسين كاري تخوا فوا راسين كاري ان سيغ تخوا، دونك هنا قلنا عندنا راسين كاري موان راسين كاري تخوا فوا ان سيغ راسين كاري تخوا، دونك لا ميم شوز. دونك هنايا ممكن نسامبليفي، عندنا لا ملتيبليكاسيون، اذا هنا غنسامبليفي راسين كاري تخوا مع راسين كاري تخوا، اذا كتبقى عندنا هنايا موان ان. الوغ إذا هنا بالنسبة لا ملتيبليكاسيون، إذا لا ملتيبليكاسيون إذا كان عندنا هنايا راسين كاري فوا راسين كاري، إذا كنمشي كنملتيبليي لو نومبر مع لو نومبر و راسين كاري فوا راسين كاري. ولكن هنايا كيكون عندنا مثلا بالنسبة مثلا لاديسيون بها لا سوستراكسيون، يعني لا سوم اي لا ديفيرونس. باغ اكزومبل دو راسين كاري سانك بليس تخوا راسين كاري دو، دونك هنايا امبوسيبل باش تحسب هنايا دو راسين كاري سانك بليس تخوا راسين كاري دو راه مكتساويش سانك راسين كاري سانك. اللي غيجي هنا غادي يكتب مثلا، غادي يحسب، غادي كالكيلي دو بليس تخوا إيكالا سانك، راسين كاري سانك زائد راسين كاري دو إيكالا راسين كاري سيت. نو امبوسيبل. علاش؟ خاص يكون عندنا لو ميم راسين كاري، وهادشي شرحتو في لي سيونس السابقة. تكون عندنا مثلا باغ اكزومبل راسين كاري سانك راسين كاري سانك ويا راسين كاري دو راسين كاري دو، هنا ميمكنش كتبقى الكتابة كما هي، إذا امبوسيبل. خاص تكون عندنا مثلا باغ اكزومبل راسين كاري دو مثلا زائد راسين كاري تخوا سانك، هنا عندنا لو ميم راسين كاري. في هاد الحالة ممكن كنحسب دو بليس تخوا هي تخوا هي سانك راسين كاري سانك، إذا دو راسين كاري سانك زائد تخوا راسين كاري سانك هي سانك راسين كاري سانك، ou bien دو راسين كاري سانك موان تخوا راسين كاري سانك، إذا إيكال موان دو راسين كاري سانك. هنا في هاد الحالة ممكن يكون عندنا لو ميم راسين كاري، ممكن نكالكيلي لا سوم اي لا ديفيرونس. يكون عندنا هنايا لي ديفيرون راسين كاري سانك عندك راسين كاري دو، يعني دو راسين كاري ديفيرون مختلفين، هنا ميمكنش كتبقى الكتابة كما هي. إذا بالنسبة لهاد دي زيكزامبل هادو هما لي غنطبقوهم فهاد ليكزيرسيس هذا. إذا بالنسبة لنا عندنا ديفلوبي سامبليفي، ديفلوبي سامبليفي قلنا هي ان شورت ثم بسيط. إذا كنحولو قلنا الكتابة على شكل برودوي إلى كتابة على شكل مجموع. إذا بالنسبة للديفلوبمون، إذا كاين ديفلوبمون يعني كنديفلوبيو عادي، يعني مثلا كنديفلوبي دو راسين كاري تخوا فوا راسين كاري تخوا، كنرجع ثاني دو راسين كاري تخوا فوا موان سانك راسين كاري دو. يعني هنايا ديفلوبمون يعني كنديفلوبي عادي كنوزع. هنايا كاين ديفلوبمون عن طريق ايدونتي روماركابل، كاين بروميير ايدونتي روماركابل دوزيام اي تخوازيام. إذا غنمشيو هنا عندنا إيكال دو راسين كاري تخوا، هنا عندنا فوا اونتر بارونتيز راسين كاري تخوا موان سانك راسين كاري دو بليس ديس راسين كاري سيس. دونك هنايا غنديفلوبي
2 racine carré 3 fois racine carré 3. وغنجي غنديفلوبي 2 racine carré 3 fois 5 racine carré 2. هنا ما غنديفلوبيش 2 racine carré 3 fois 10 racine carré 6. علاش؟ بوكوا؟ لأن 10 racine carré 6 ما داخلاش entre parenthèses. كنديفلوبي 2 racine carré 3 fois racine carré 3 2 racine carré 3 fois moins 5 2 racine carré 3. هنا ما غنديفلوبيش هادي فوا هادي. علاش؟ لأن 10 racine carré 6 ما داخلاش في الراسين كاري. الوغ إذا هنايا نبداو عندنا قلنا 2 راسين كاري 3 فوا راسين كاري 3. هنايا عندنا ناقص مع زايد كطلينا ناقص. إذا 2 راسين كاري 3 فوا 5 راسين كاري 2 زائد 10 راسين كاري 6. هنا ممكن هنايا نكتب لي بارونتيز. إذا قلنا أعيد هنايا كنديفلوبي 2 راسين كاري 3 فوا راسين كاري 3. عندنا ناقص كنكتب ناقص 2 راسين كاري 3 فوا 5 راسين كاري 2. هنايا كتبقى عندنا 10 راسين كاري 6. إذا هنا غنجي غنكالكيلي. إذا كما قلت راسين كاري 3 فوا راسين كاري 3 هي راسين كاري 3 على بويسونس 2 هي 2 راسين كاري 3 على بويسونس 2 ناقص. هنايا في هاد الحالة هادي كنملتيبلي 2 فوا 5. 2 فوا 5 هي 10 وكنملتيبلي راسين كاري مع راسين كاري. راسين كاري 3 فوا راسين كاري 2 هي راسين كاري 6 زائد 10 راسين كاري 6. هنايا اش كنلاحظ عندنا هنايا دو نومبر اوبوزي. إذا هنايا كنسيبريمي هنايا موان 10 راسين كاري 6 زائد 10 راسين كاري 6 كيعطيونا دو نومبر اوبوزي يعني كيعطيونا 0. هنا غنجي هنا غنكالكيلي راسين كاري 3 على بويسونس 2 هي 3 و 3 فوا 2 إذا غنكتب 2 فوا 3. هنايا عندنا موان 0 إيكال دونك 2 فوا 3 إيكالا 6. نعم غنمشيو الآن لإكسبرسيون بي. إذا هنا عندنا 3 راسين كاري 2 موان 5 فوا 2 فوا 3 راسين كاري 2 بليس 5. كاين كنلاحظو هنا عندنا إيدونتيتي غوماركابل 3 على شكل أ موان بي في أ زائد بي. إذا للتذكير إذا نرسم إيدونتيتي غوماركابل 3 قلنا هي أ موان بي فوا أ بليس بي. دونك ألوغ إيكال أ أو كاري موان بي أو كاري. إذا هاد إيدونتيتي غوماركابل 3. إذا هذا قلنا هنايا ديفلوبمون وهنايا فاكتوريزاسيون. إذا هاد إيدونتيتي غوماركابل 3 إلى نطبقوها لإكسبرسيون بي. إذا مباشرة عندنا راسين كاري 3 2 هي أ وعندنا هنايا 5 هي بي. دونك هنا عندنا 3 راسين كاري 2 هي أ و 5 قلنا غوبريزونس بي. هنا عندنا أ وهنا عندنا بي. دونك إذا هنايا قلنا هي أ موان بي في أ زائد بي. إذا إيدونتيتي غوماركابل 3. إذا هنايا أ أو كاري هي 3 راسين كاري 2 الكل على بويسونس. يعني هاد لا بويسونس 2 راه كيدخل على راسين كاري 2 على راسين كاري 3. هنا بي أو كاري هي 5 أو كاري إيكال غير هنايا خص لا بويسونس 2 كندخلو على 3 وندخلو على 2. كاين لي كيجي هنايا بعض لي زيليف كيدخل لنا لا بويسونس على 3 وما كيدخلهاش على راسين كاري 2. دونك هنا عندك 3 راسين كاري 2 يعني 3 فوا راسين كاري 2. يعني كما قلنا سابقا بالنسبة لي بويسونس إلا كانت عندنا مثلا أ بي على بويسونس 2 راه عندنا أ فوا بي. يعني هاد لا بويسونس 2 كندخلو على أ اللي عندك أ على بويسونس 2 وكندخل لا بويسونس 2 على بي ونراه من طبيعة الحال عندنا في. إذا هنايا 3 على بويسونس 2 هي 9 فوا 2 راسين كاري 2 على بويسونس 2 هي 2. إذا 3 راسين كاري 3 على بويسونس 2 هي 9 راسين كاري 2 على بويسونس 2 هي 2. 5 على بويسونس 2 راه هي 5 فوا 5 ماشي 5 فوا 2 هي 25 إيكال هنايا 9 فوا 2 هي 18 موان 25. دونك إيكال عندنا ان نومبر بوزيتيف ولا ان نومبر نيجاتيف. دونك اش كنديرو هنا كناخدو إشارة ديال أكبر عدد. إذا أكبر عدد هو 25 الإشارة ديالو هي موان. إذا كنكتب ناقص وكناخد 25 كنقص منها
18 هي موان 7. إذا لو كان عندنا مثلا ان نومبر بوزيتيف زائد ان نومبر نيجاتيف، كناخد إشارة أكبر عدد وكنقص هنايا الأصغر من الأكبر. لأن مثلا خدينا هنايا باغ إكزومبل شفنا مثلا في بخومييغ اني كوليج، مثلا عندك مثلا هنايا موان 9 بليس 3. دونك هنايا كنشوف هنايا هاد العدد هنا بلا إشارة، هاد العدد هنا بلا إشارة أكبر من 3، كناخد الإشارة ديال أكبر عدد. إذا الإشارة ديال أكبر عدد هو 9، كناخد الإشارة ديالو هو موان. كناخد هنايا العدد الأصغر كنقصو من العدد الأكبر، إذا هي موان 6. نعم. إذا نمشيو هنايا بالنسبة للسي، إذا السي هنا عندنا عندنا إكس ناقص راسين كاري 5 على بويسونس 2 موان إكس ناقص راسين كاري 5 على بويسونس. إذا هذه مستطابقة هامة ثانية، وهذه أيضا مستطابقة هامة ثانية. إذا هنايا نقدرو ناخدو هذه مثلا إيدونتي روماركابل 1. إذا غنديفلوبي إكس موان راسين كاري 5 على بويسونس إيدونتي روماركابل 2، وغنمشي غنديفلوبي إكس زائد راسين كاري 5 على بويسونس 2. إذا هذه مطابقة هامة الثانية غنديفلوبيها وغنديفلوبي هذه. إذا هنايا بالنسبة لإيدونتي روماركابل قلنا إيدونتي روماركابل 1. هنا هي عندنا هي أ زائد بي على بويسونس 2 إيكال أ أو كاري زائد 2 أ بي زائد بي أو كاري. إذا هذه إيدونتي روماركابل 1 ديفلوبمون. بالنسبة لإيدونتي روماركابل الثانية هي أ موان بي أو كاري إيكال أ أو كاري ناقص 2 أ بي زائد بي أو كاري. إذا هنايا قلنا ديفلوبمون نا الفاكتوريزاسيون، نا ديفلوبمون نا الفاكتوريزاسيون. إذا هذه إيدونتي روماركابل 1 و 2 إذا نطبقوها لإكسبرسيون سي. إذا عندنا إكس قلنا هي أ وراسين كاري 5 هي بي، دونك هي إكس كاري ناقص 2 أ بي. 2 ديال إيدونتي روماركابل، 2 في أ في بي. إذا أ هو إكس و بي راسين كاري 5. إذا 2 ممكن هنايا نسبق راسين كاري 5، 2 راسين كاري 5 فوا إكس 2 في أ في بي زائد بي أو كاري هي راسين كاري 5 على بويسونس 2. إذا هذه إيدونتي روماركابل 2 نمشي ل 1. هنا خصني نخلي لي زونتر بارونتيز. علاش؟ لأن هنا عندنا لي زونتر بارونتيز مسبوقة بناقص. إذا ضروري خصني نخلي هنا لي زونتر بارونتيز وعاد نمشي وندخل ناقص داخل اونتر بارونتيز. إذا هنا عندنا إلا كانت عندنا زائد ماشي ضروري نحيي لي زونتر بارونتيز. إذا هنا عندنا إيدونتي روماركابل 1 على شكل أ زائد بي على بويسونس 2. دونك إكس أو كاري، إكس أو كاري هي أ أو كاري، دونك إكس أو كاري زائد 2 أ بي. 2 أ بي 2 في راسين كاري 5 إكس زائد بي أو كاري. بي أو كاري هي راسين كاري 5 على بويسونس 2 كنسد القوس. دونك قلنا أ أو كاري 2 أ بي زائد بي أو كاري. إذا هذا الشكل قلنا مطابقة هامة الأولى. أ أو كاري إكس أو كاري بي أو كاري راسين كاري 5 أو كاري 2 أ بي هي 2 راسين كاري 5 فوا إكس. إذا نجي هنا غنجي نكالكيلي إكس أو كاري، تبقى عندنا إكس أو كاري دونك هي 2 راسين كاري 5 إكس راسين كاري إكس أو كاري هي 5. هنا ممكن نحيد الأقواس، ولكن إلا حيدت لي بارونتيز خصني نغير لي سين داخل لي زونتر بارونتيز، حقاش هنا كانت عندنا لي بارونتيز مسبوقة بإشارة ناقص كنغيرو قلنا الإشارات. هنا غتولي عندنا موان وهنا غتولي عندنا موان. إذا هذه قاعدة شفتوها بخومييغ اني كوليج. إلا كانت عندنا قلنا الأقواس مسبوقة بإشارة ناقص، ملي كنحذفو الأقواس كنغيرو الإشارات لداخل. أما إلا كانت عندنا مسبوقة بزائد وحذفنا الأقواس مكنغيروش الإشارات. دونك هنا إكس أو كاري زائد غتولي عندنا ناقص 2 راسين كاري 2 راسين كاري 5 إكس. هنا زائد غتولي عندنا ناقص راسين كاري 5 أو كاري هي 5. إذا هنا خصني نلاحظ دايما هنا يكون عندنا مثلا إكسبرسيون مثلا طويلة بحال هادي مثلا. إلا كنشوفش عندي أولا لي نومبر أوبوزي، إذا كاينة إكس أو كاري عندنا إكس أو كاري
مع موان إكس كاري، إذا غادي يعطيونا زيرو. هنا عندنا زائد سانك موان سانك يعطيونا زيرو، إذا هادو دو نومبر أوبوزي. زائد سانك موان سانك إيكالا زيرو، إكس كاري موان إكس كاري إيكالا زيرو، حقاش هاد ناقص راه ديال إكس كاري وهاد موان راه ديال سانك. إذا ضروري دائما هنايا خاصني نشوف أولا واش عندنا لي نومبر أوبوزي. إذا غتبقى عندنا هنايا دو موان دو سانك راسين موان دو راسين كاري سانك إكس موان دو راسين كاري سانك إكس. دونك هنايا اش كنلاحظو، هنا عندنا هنايا دو موان دو راسين كاري سانك إكس موان دو راسين كاري سانك إكس. إذا كنعطينا هنايا نحسب موان دو هي موان كاتخ، هي موان كاتخ راسين كاري سانك إكس. إذا هنايا أنهينا. إذا نعاود نشرح هادي، عندنا هنايا موان دو راسين كاري سانك إكس موان دو راسين كاري سانك. إذا كتبقى عندنا إكس وكتبقى عندنا راسين كاري سانك، إذا هي موان كاتخ راسين كاري سانك، ماشي هي موان كاتخ ديس. إذا هاد راسين كاري سانك و إكس كيبقى عندنا، كنحسب غير موان دو. إذا عدد سالب زائد عدد سالب كيعطينا موان كاتخ. مثلا باغ إكزومبل موان تخوا هادو دو نومبر أوبوزي، عفوا دو نومبر نيغاتيف. يعني هاد الكتابة هادي راه هي موان تخوا زائد موان تخوا. دونك مجموع عددين سالبين كيعطينا عدد سالب، نحسبو بالإشارة وكنجمع تخوا زائد تخوا هي ناف. إذا هنا مثلا كانت عندك مثلا موان تخوا موان تخوا راه غدير هنا موان ناف كانت عندك موان تخوا إكس موان تخوا إكس راه غدير موان عفوا موان تخوا زائد موان تخوا هي سيس. عفوا باردون، قلنا هنا موان تخوا إذا مجموع عددين سالبين كيعطينا عدد سالب، قلنا كنحسبو الإشارة ديال الناقص وكنجمع العددين. قلت هنايا إلا كانت عندنا مثلا باغ إكزومبل موان تخوا موان تخوا راه عطاك موان سيس موان تخوا إكس موان تخوا إكس عطاك موان سيس إكس. إذا هاد الإكزومبل هو اللي عندنا هنا. إذا هنا عندنا موان دو راسين كاري سانك إكس موان دو راسين كاري سانك إكس، قلنا كنحسبو راسين كاري سانك و إكس كنجمع موان دو زائد موان دو. إذا أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. إذا من خلال لا سيونس حول ديفلوبمون الفاكتوريزاسيون بخصوص لي راسين كاري الجذور المربعة تخوازيام اني كوليج. إذا سوف نواصل إن شاء الله تتمة هذه السلسلة. إذا بالنسبة للفاكتوريزاسيون، إذا إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.